هالمكان يجنن. كلش يجنن. يلا خل نروح كل وحده على محاضرتها. تمام. انا منا. bye. أكيد أول يوم لك بالدوام. أني إيه أول يوم. ليش أنتم صار لكم ايش كنت مبلشين؟ لا اليوم طبعاً، بس يعني أقصد مو مثلي عايدة السنة. أنا عدت السنة بسبب ظرف. لا أني أول سنة إلي بالجامعة.